تعب اجي 550 كيلو من البصرة بالله العظيم، او لمس بلعبه النفط جيت، واليوم جيت الفجر. تعب، تارك دوامي، تارك فاتحة، عرس عندي اتركها لمدة زوراء من التسعين. هذا اليوم مش جاي زوراء، المفروض اليوم، المفروض اليوم خيبوا املك. اي انا انتهيت هسه، حتى للبصره ما اقدر اروح، وحق ربك، وحق ربك يعني جاي 550 كيلو البارحة وبلعبه النفط، او لمس اجيت او البارحة رجعت واليوم جيت. يعني انا جاي عايف دوامي، عايف الدنيا كلها على مود المباراة. المفروض احنا الشوط الاول طرد كان، المفروض الشوط الاول نحسمها، بس احنا مهاجم صريح ما عندنا، اللمسة الاخيرة قاعد تضيع، لان هذا الجمهور اللي جمهور جاي تعبان ويطلب 10,000 دينار، اكو ناس ما عندها، المفروض يحسبون بهذا الجمهور الموجود.